السلام عليكم، شلونكم حبايب؟ ان شاء الله بخير. قبل شوية اتصل علي واحد رقم ما اعرفه، انصره على رقم مجهول ماشي. المهم قلت والله خل اجاوب، دق عليه 5 مرات 6، قلت خل اجاوب خل اشوف منو هذا. والله جاوبت، الو سامي النجمي شلونك، محتاج مساعدتك، الحقني ما اعرف ايش. قلت له شكو تفضل، قال رايد مساعدتك. قلت له شكو، قل لي خل افهم الموضوع شنو. قال لي رايد مني مساعدة غير افتهم الحكي شنو. قال اكو اشخاص يهددون بيه، هو هذا الرجل يشتغل بمحل، فقال يهددون بيه والله اذا ما تنطينا فلوس نذبحك. لزمت هاني قلت له بيك خير وتدلل، قلت له دز لي موقعك برسالة، خلال ثواني تلقاني يمك. المهم دز لي موقعه برسالة، قلت له وين محلك؟ قال ذاك المحل. قلت له شوف تروح قدامي للمحل وانا ارجع الحقك. قال لا اخاف من شنو؟ قلت له روح وانا ما لك علاقة عليه. لزم راح الولد، تو ذنه قريب يفتح القفل مال المحل، واحد فوق السطح كان يشيت له، تو شيت اني يم الولد وقفت، باو علي قال انت منين جيت؟ نزلت مشيت انت ماكو. عن الشبح، عن الشبح، عن الشبح. المهم ما ادري شلون كان يضربني براسي، عنده شايل توثية ضربني على راسي، توثية تكسرت يعني ما صار ليش. عندك توثية هنا بتضربها؟ قال بابا ظل مصدوم. زين ضربته براشدي، تصوروا يعني من ضربته براشدي شمر القاع ورد النوم وقام على حيله. الرجدة مالته. تصيح جماعتك وينهم؟ باوع هيج باوع هيج ما لقى جماعته. قلت له وينهم جماعتك؟ قبل نزل على رجليني قام يتوسل لا يا اخوي عوفني مدري شنو، والله بعد ما اسويها من الحكي. تشوف قلت له هالمرة سويتها، المرة الثانية انت وفتح عيونك تفقد حياتك. قلت له انت وفتح عيونك تفقد حياتك. قلت له يلا bye، تحياتي لكم.